وعباد الله حوايجهم فزقوا داخل الماء في الديار ديالهم. صافي حيدت الحوايج ديالهم ونهبط القادوس. القادوس غارق بزاف، تهبطي ما تبقاش تبان. يقدر داك القادوس يسرطني انا كاع. راه واحد الوقت راه رجليا خيتهم في القادوس عامرين بالحجار وبداك الخيش وداك الشيء. جبت داك الشيء رميته سرحت خمسة القوال، سرحتهم كاملين. صافي سرحتهم جيت بحالي الخدمة ديالي، شي هو اللي كاين. وانا اللي غادي نقول لك انا، المهم القواز داك الشيء اللي خدمت راه سرحته على حساب الشعب، وانا راه معاون اي حاجة راه نغامر فيها. هادشي اللي كنطالب، انا ما كنطالب حتى شي حاجة ياك اخي، ما كنطالب حتى شي حاجة. انا اللي كنطالب راه سرحت لهم القواز ديالهم والشعب ضحك وكل شيء ناشط. كل ما اعتقدتهمش راه وكان الشطاح بزاف راه كل شيء مات. تموت روينه ديال البنات، ما ثلاثة الدروب كلهم ولاو هزهم الماء. الدرب على قدو اللي كان. انا بلادي نموت عليها، الشعب ديالي نموت عليه. انا اي حاجة نغامر فيها. انايا الحياة ديالي انا كنخدم هنا فرناشي، هذا حمام كنخدم في الفرناشي، كنسخن الماء على عباد الله. كنخدم هنا فرناشي، والسكن ديالي هو هذا، هو البيت ديالي فين كنعس. هانتوما كتشوفوا بالحاله، لا sac عندي هنا لا حوايج لا والو. انا في عمري. ترامواي ولا غواصه تاع البنية التحتية ودي. شو الطاكسي، شو الطاكسي. الترامواي تا ما بغاش يوقف، خدام. شو الماء فين واصل حتى للباب. دايز صحاب.